عن امرأة عراقية. نعم. عندها أربعة استشهدوا وثلاثة، بقى عندها واحد. ولا. ايه، فقاعدة بالإيجار والإيجار يجيها ما عندها تنطيه، فاجاها آخر جيه قال: حجية، صار 3 أشهر ماكو. قالت له: ينزل وليد وينطيك اياهن كاملات. فراس الشهر جابوا وليدها على التابوت الرابع. الله. ايه، فتقول الربعة نزلوه على الرصيف قبال ابو الايجار، عذر ما عندي، هذا وليدي خيبان. الله الله الله. ايه، نزلوه على الرصيف قبال ابو الايجار، عذر ما عندي، هذا وليدي خيباه، وعيل تطلب 3 اشهر، شريد انطيك وانا الوطن كاسر ظهره بالرابع، الله. هذا كان راس الشهر منه يخاف، هذا الشبع موت من امه ما شابع حنين، وهسه ذا يقعد يرد يموت. الله. اذا شاف امه صاير بيتها الشارع.